اللهم اجعلنا من المقدمين لديك المقدمين كلما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. في هذا اليوم إن شاء الله تعالى نعقد المجلس التاسع من مجالس مهارات التحليل النحوي، وهو درس عقدته على شرط أنه قابل للإتقان إن شاء الله تعالى، إلا أن هذا الإتقان يحتاج إلى المراجعة والتطبيق. وقد قلت لكم إن فكرة الشرح في هذا البرنامج تعتمد على مهارة تفكيك الجمل إلى كلمات، ولا بد من الإتقان في هذه المهارة. ثم المهارة الثانية هي تحديد نوع الكلمة اسما أو فعلا أو حرفا. ثم إن كانت حرفا فلا بد من الجواب عن أسئلة ثلاثة: ما معنى الحرف؟ وهل له عمل؟ وما عمله؟ فهذه ثلاثة أسئلة لا بد من حضور جوابها في ذهنك عند التفكيك وقبل أن نبدأ في المرحلة الثانية. ثم انتقلنا إلى الفعل، وقلت لكم الأسبوع الماضي أنه لا بد من الجواب عن 4 أسئلة رئيسة. السؤال الأول: حين تعرف أن هذه الكلمة فعل، فلا بد أن تعرف نوعه من حيث التمام والنقص، وهذا شرحته في المجلس السابق. ثم إن كان تاما فلا بد أن تعرف معناه من حيث التعدي واللزوم، لأن معرفة هذه الأمور يترتب عليها معرفة ما يطلبه الفعل الناقص وما يطلبه الفعل التام. فالفعل الناقص يطلب اسما وخبرا، وهذا يفيدنا إن شاء الله تعالى عند مرحلة دراسة التركيب اللي هو دراسة الجملة. وإن كان تاما فلا بد له من فاعل، ثم بعد ذلك قد يحتاج إلى مفعول أو مفعولين أو 3 حسب نوعه من حيث التعدي واللزوم. وقد أنهينا الجواب عن هذا السؤال الأول، وهو سؤال الرئيس وسؤال متفرع عنه. اليوم إن شاء الله تعالى سأجيب عن الأسئلة ال3 بشكل واضح، وبعد هذا يتبقى لنا إن شاء الله تعالى الاسم، وسنبدأ فيه الأسبوع القادم، وقد يأخذ مجلسين وقد نحتاج إلى مجلس ثالث بالكثير. وبعد هذه المجالس ال3 تنتهي مرحلة الحفظ تماما، لم يعد هناك أي شيء يحفظ، ونبدأ في المرحلة الثانية اللي فقط مرحلة تحليل الجملة الذي هو إعرابها إن شاء الله تعالى. لذلك سندخل مباشرة في إعراب الجمل. ليس هناك ما يحفظ بعد المجالس القادمة إن شاء الله تعالى. لذلك أنا أقترح أن بعد ما ننتهي من مرحلة الكلمات إن شاء الله تعالى نقف وقفة لأجل اختبار صارم في حفظ هذه المرحلة. ولاحظوا أن الجزء الذي يحفظ جزء يسير جدا بالنسبة إلى إتقان علم مثل علم النحو، يقال عنه أنه معقد ويدرس عشرات السنوات ولا يفهم إلى آخره. هذه هي الأدوات التي يحتاجها المعرب. الأدوات ما تستطيع أن تعمل إلا بوجود هذه الأدوات حاضرة كحضور الفاتحة في ذهنك، لابد حتى تعرب إعرابا متقنا. لذلك لابد أن يكون حضورها إن شاء الله تعالى من أجل تحليل الكلم حضورا وافيا. هذا اليوم إن شاء الله تعالى، وأرجو التركيز معي هنا. أحضرت لكم الكلام مكتوبا، وهو الجواب عن السؤال الثاني، وهو ما نوعه من حيث المضي والمضارعة والأمر. وهذا سهل، يعني أن تعرف بعد أن تعرف هل هو تام أو لازم، لا بد أن تعرف هل هو ماضي أو مضارع أو أمر. وقد بينت لكم من مرحلة سابقة أن الفعل عموما يدل على حدث وزمن، والفعل الماضي هو ما دل على حدث في زمن ماض. وقلت لكم أنه يقبل التاء ساكنة أو متحركة بالحركات ال3، وهذه علامته القاطعة التي تدل على أن الفعل ماضي، وأنت لا تحتاج إليها في كل حين، ولكن تحتاج إليها حين يلتبس عليك الأمر. بالنسبة إلى فعل الأمر فهو سهل ولا يحدث الخطأ فيه،
في العادة يحصل الخطأ في الخلط أحيانا بين الماضي والمضارع، وسأضرب لكم مثل بعد قليل إن شاء الله تعالى. بالنسبة إلى فعل الأمر مع دلالته على الأمرية اللي هو مقام الأمر، فإنه يقبل ياء المخاطبة، ياء المخاطبة مباشرة، مثل اذهبي وكلي واشربي وقري عينا، هزي إليك بجذع النخلة. بالنسبة إلى المضارع فإنه يقبل لم، وفي العادة يسيطر على الأذهان. إذا قلت ما مضارع ذهب كان الجواب ماذا؟ يذهب. لاحظوا مع أنه ليس يذهب فقط، لابد أن يكون في ذهنك أن المضارعات 4، أن الأفعال المضارعة 4 من كل فعل. لماذا؟ لأن الفعل المضارع الفعل المضارع يجري على أنا، تتحدث به عن نفسك، ويجري على نحن، ويجري على أنت، ويجري على هو. احنا اختزلنا الفعل المضارع في ماذا؟ في هو. لذلك حين نقول ذهب المفروض أنه يخطر في ذهنك أن الأفعال المضارعة من ذهب 4، لأنها تعبر عن مقامات مختلفة. فإذا عبرت عن نفسك فتقول أنا أذهب، ونحن نذهب، وأنت تذهب، وهو يذهب. للأسف الجميع يعني تقريبا جميع الطلاب تقول له ما مضارع ذهب؟ قال ماذا؟ يذهب. مع أن المضارعات 4 لابد من حضور هذا في ذهنك، وهذا الكلام واضح وميسور. تأملت من أثناء يعني تدريس بهذه الطريقة، وجدت أنه يحصل إشكال، لأنه أحيانا بناء الفعل الماضي يكون مثل بناء الفعل ليش؟ المضارع. لاحظوا معي من الفعل رأى ستقول أنا، من الفعل رأى ستقول أنا أرى. ممتاز، أنا أرى. إذن أرى هذا قطعا هو فعل ماذا؟ مضارع، وهو يقبل لم. إذا أخذت أرى ووضعته في ذهنك لم أرى صار مضارع. طيب ممتاز. لاحظوا معي إذا أردت أن تعبر من رأى على أنك حملت فلان على أن يرى شيئا، إذن محمد حمل عليا على أن يرى القمر. كيف سأعبر عن هذا؟ سأقول ماذا؟ أرى محمد عليا القمر. فلاحظوا معي أن الفعل أرى هنا، الفعل أرى هنا ماض، وهناك مضارع، واللفظ ماذا؟ واللفظ واحد. الآن في داخل هذا التركيب هل يقبل دخول لم؟ لم أرى محمد عليا لا يقبل. لذلك فقط تحتاج أن تحترز في مثل هذا الموضع. لذلك أسألكم الآن في قول الله تعالى فأراه الآية الكبرى، هل هو ماضي أرى ولا مضارع؟ ماضي. ممتاز. تحتاجون فقط إلى الاحتراز في هذا الموضع. هذا هو الجواب عن السؤال الثاني، وهذا يترتب عليه كثير من الأمور بعد قليل إن شاء الله تعالى في الجواب عن السؤال الرابع بإذن الله تعالى. هذا هو الجواب عن السؤال الثاني، وأظنه في غاية الوضوح وذكرناه مرارا، وأريد أن أنتقل إلى المبني للفاعل والمفعول. تفضل يا شيخ. لا يقبلها فهو ماض. نعم فهو ماض. إذا لم يقبل لم فهو ماض. إذن ننتقل إلى المبني للفاعل والمبني للمفعول. طبعا ساد عندنا تعبير عن المبني للمفعول، وهو أنه يقال له مبني لماذا؟ للمجهول. وعلى أنه لا مشاحة في المصطلح، إلا أني وقفت طويلا مع هذا المصطلح، فوجدته يعني مصطلح لا يعبر عن شيء، وأنه فاسد من كل وجه، وأنه لا يصح إلا بتقدير وباعتبار معين، ولا داعي إلى ذلك. وأنا لم أرى هذا المصطلح إلا عند المتأخرين،
يعني بعد 1100 أو 1200. أما عند العلماء على مدى 1000 سنة لم أرى هذا المصطلح على الإطلاق، وهو أن الفعل ينقسم إلى قسمين: الفعل المبني للفاعل، وسوف أبين معنى المبني هنا، المبني للفاعل، والفعل المبني، أيوة نريد أن نلغي التسمية السابقة، الفعل المبني للمفعول. وكان سيبويه والجيل الأول يسمونه فعل ما لم يسمى فاعله، فعل ما لم يسمى فاعله. الفرق بين الأفعال بهذه القسمة هو أن الفعل قد يأتي بناءه، لذلك قلنا المبني قد يأتي بناء الفعل، والسامع ينتظر أن تتحدث عن فاعل هذا الفعل. لذلك حين أقول لكم كتب أو فهم، فإنك مباشرة تنتظر ماذا؟ الكاتب أو المكتوب؟ تنتظر الكاتب وتعلم أن الحديث عنه، لذلك الإسناد سيكون إلى الكاتب، فتقول كتب فلان الجملة أو الدرس. لكن لاحظ معي هذا الفعل حين يصبح كتب، فإنه لا يخطر على ذهنك أبدا أن يحضر ماذا؟ الفاعل على الإطلاق. لذلك هو بني، لذلك البناء هنا يعني التركيب، التهيئة، النطق، بني بناء لفظي للحديث عن الفاعل، لا، هو بني للحديث عن ماذا؟ عن المفعول، بني للحديث عن المفعول. لذلك إذا قلت كتب الدرس، فأنت تعلم أن هذا الفعل قد بني بناء لفظيا على فعل لأجل الحديث عن المفعول، وليس لأجل الحديث عن ماذا؟ عن الفاعل. لذلك وفي الحقيقة هنا أسند إلى المفعول. لذلك حين يقول الله سبحانه وتعالى قضي الأمر، فقد أتى بالفعل قضي، لأن مراد المتحدث ليس الحديث عن من قضى الأمر، وإنما الحديث عن أن الأمر قد قضي. لذلك لاحظوا معي أن التفريق بين المبني للمفعول والمبني للفاعل هو مسألة معنوية بالدرجة الأولى، وليست مسألة أن الفعل المبني للمفعول يضم أوله، نعم يضم أوله ويفتح يكسر ما قبل آخره في الماضي وكذا، نعم، لكن لا بد أن يتعود طلاب العلم على الجانب ماذا؟ الجانب الدلالي، الجانب الدلالي. لذلك إذا قلت قال، فأنت تعلم قطعا أني أتحدث عن ماذا؟ عن القائل، قال فلان، قال الله. لكن إذا قلت قيل، فأنت تعلم مباشرة أن هذا البناء اللفظي بنيت على قيل لأتحدث عن القائل أو المقول؟ عن المقول قطعا. إذا معرفة هل الفعل مبني للفاعل أو مبني للمفعول، ما الذي يترتب عليها؟ يترتب عليها أن الفعل المبني للفاعل يطلب ماذا؟ يطلب فاعلا، في حين أن المبني للمفعول يطلب نائب فاعل، لأن المفعول هذا لأن الفعل بني له وأسند إليه ترقى من رتبة المفعول به إلى رتبة الفاعل، وحين ذلك يرفع وهو بمنزلة ماذا؟ بمنزلة الفاعل. والتفريق بين المبني للفاعل والمبني للمفعول بهذا الضابط المعنوي في غاية اليسر، أنه بني ذاك للحديث عن المفعول وهذا بني للحديث عن الفاعل. بالنسبة إلى التسمية الموجودة وهو المبني للمجهول، فالحقيقة أن فيها عدة إشكالات. لذلك حين نعبر عن أنه المبني للمجهول، فإنه لا يمكن أن يصح إلا على وجه واحد، وهو أن يقال المبني للمجهول ماذا؟ المبني للمجهول فاعله، أن يكون هذا هو المراد من الاسم. وقد تتبعت كلام كثير من النحاة المتأخرين فلم أجد هذا الفهم في أذهانهم، ومنهم عباس حسن في النحو الوافي قال انتصر لهذه التسمية، قال المبني للمجهول تسمية حسنة وهي أفضل من المبني للمفعول. قال هذا لماذا؟ قال لأن المبني للمفعول لا ينوب عن الفاعل فيه المفعول به وحده،
وإنما قد ينوب الجار والمجرور. لذلك إذا قلت خرج، فهل تتوقعون أني سأتحدث عن الخارج؟ عن ماذا؟ عن المخروج منه. ممتاز. خرج من المسجد. ممتاز. خرج من المسجد. تجي تقول جلس، أنت خرجت والمجلس مرتب ومنضد وكذا، ثم وجدته مبعثرا، فأنت ما تدري ما اللي خلفك في المجلس، تقول جلس في المجلس أو على الكرسي لأنك وجدت أثرا. فالآن الذي أشكل على عباس حسن يقول طيب في المجلس أو من المسجد، خرج من المسجد، ليست مفعولا به، فلا يصح أن نقول مبني للمفعول، وأثار هذا الإشكال في النحو الوافي. والحقيقة أنه رحمه الله أتي من جهتين، أنه قال قولنا المبني للمجهول أفضل، في حين أن المجهول ليس هذا، ليس الدرس، وإنما المجهول هو الفاعل. هذه واحدة. الأمر الثاني أنه اختزل قولنا المبني للمفعول في المفعول به، وليس هذا المراد، وإنما حين نقول كتب الدرس فالذي نابه هو المفعول به، لكن خرج من المسجد الذي ناب عنه هو المفعول ماذا؟ المفعول منه. المفعول منه أي المخروج ماذا؟ المخروج منه. وإذا قلنا دخل في البيت فالذي ناب عنه هو المفعول فيه. لذلك نحن نقصد المفعول المطلق من دون تقييده بحرف من حروف الجر، وهذه القسمة واضحة، وقلت لكم يترتب عليها فيما بعد إذا كان مبني للفاعل أنه يطلب فاعلا، إذا كان مبني للمفعول أنه يطلب ماذا؟ يطلب نائب فاعل. وهذه أعددتها لكم واضحة في المبني للفاعل والمبني للمفعول. كتبت لكم تنبيه على الجانب الأيمن، وهو أن فعل الأمر لا يمكن أن يبنى لغير ماذا؟ لغير الفاعل. لماذا؟ لأن مقام الأمر هو مقام خطاب بين الآمر وماذا؟ والمأمور، بين الآمر والمأمور، فلا يتجه إسناد الأمر إلا إلى فاعله، لا يتجه إسناد الأمر إلا إلى فاعله. لذلك ولا يبنى إلا للفاعل ولا يكون مبنيا للمفعول. نأتي إلى السؤال الأخير، وهو سؤال مهم جدا: هل هو مبني أم معرب؟ الفعل هل هو مبني أو معرب؟ والحقيقة هذا المصطلح، مصطلح البناء والإعراب، يحتاج إلى أن يفهم فهما تاما. وما معنى أن يقال لا محل له من الإعراب؟ نقول أعرب الكلمة فتأتي تقول إعرابها كذا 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 لا محل لها من الإعراب. كيف إعرابها لا محل لها من الإعراب؟ وهذه من الأمور التي يجب أن تتضح في أذهانكم. شوفوا يا إخوان، مصطلح الإعراب يرد عند النحاة بثلاثة معاني يفرق بينها السياق. لذلك لا بد أن يكون التفريق بين هذه المعاني واضح في ذهنك. الإعراب بمعناه الإجرائي، الإعراب هو تحديد وظيفة العنصر هذه بضعها بين كلمتين، بين قوسين، أقول تحديد وظيفة الإيش؟ الكلمة في الجملة. وهذا هو المراد حين أقول أعرب ما يأتي. حين أقول أعرب ما يأتي يعني حدد وظيفة كل كلمة داخل هذه الجملة. لذلك الإعراب بهذا المعنى هو تحديد ماذا؟ تحديد الوظيفة داخل التركيب. وهذا ليس المراد في قولنا أن الفعل ينقسم إلى معرب ومبني، أو أن الاسم ينقسم إلى معرب ومبني، ليس هذا المراد. الأمر الثاني، يرد الإعراب والمراد به النحو أساسا. لذلك الزمخشري قال المفصل في صنعة الإعراب، يعني المفصل في علم ماذا؟ في علم النحو. لذلك هم يذكرون الإعراب ويريدون به علم ماذا؟
علم النحو، ليس هذا هو المراد. عندنا الإعراب الأخير، وهو الذي يقابل ماذا؟ وهو الذي يقابل البناء، وهذا الذي أريد أن يفهم وأشرحه الآن إن شاء الله تعالى. إذن الإعراب هنا يختلف عن الإعراب الذي يراد به علم النحو، والإعراب الذي يراد به تحديد وظيفة العنصر في قولنا أعرب ما يأتي. لذلك حين تقول إعراب الكلمة الفلانية كذا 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 لا محل له من الإعراب، فكلمة إعراب الأولى هي بالمعنى الأول، وكلمة إعراب الثانية هي بالمعنى الثاني الذي يقابل البناء. الكلام الذي سأقوله الآن سأقوله في الفعل، وسيأتي معنا في الاسم أيضا حين نقسم الاسم إلى مبني ومعرب إن شاء الله تعالى. إذن ما المراد بالإعراب الذي يقابل البناء؟ شوفوا يا إخوان، المحل الإعرابي، المحل عموما هو المكان، المحل هو المكان. لذلك المحل الإعرابي بالنسبة إلى الاسم والفعل، سأقصر حديثي على الأفعال الآن. المحل الإعرابي عندنا مكان المفروض إذا وقع فيه الفعل أن يكون مرفوع، لأن المحل محل ماذا؟ محل رفع. وعندنا مكان، هذا المحل محل ماذا؟ نصب، وذلك إذا سبق بأداة من أدوات النصب. لذلك حين تأتي لن أو تأتي أن المصدرية أو تأتي كي أو تأتي إذن بشروطها كما تعلمنا، فإن المحل الذي بعدها هو محل ماذا؟ هو محل نصب. هذا هو المراد محل نصب. طيب، عندنا المحل الثالث مكان إذا سبق بأداة من أدوات الجزم، سواء سبق بلم أو لما أو لا الناهية أو لا الطلب أو أداة من أدوات الشرط مثل إن الشرطية، فإن هذا المحل محل ماذا؟ محل جزم، محل الجزم. الآن الذي يقع في هذه المحال، الذي يقع في هذه المحال من الأفعال، فإن له محل ولا ما له محل؟ له محل، لأنه وقع في هذه الأماكن. إذن الذي يقع في هذه المحال، محال الرفع ومحال النصب ومحال الجزم، فإن له محل من ماذا؟ من الإعراب. لكن الذي لا يقع فليس ماذا؟ ليس له محل من الإعراب، ليس له محل من الإعراب، ليس له مكان يحل فيه. لذلك إذا أخذنا الآن الفعل الماضي على سبيل المثال، فإن الفعل الماضي لا يتجه فيه الرفع ولا يتجه فيه النصب، لأنه لا يحل هنا ولا يحل هنا، ولا يحل بعد لم ولا يحل بعد لما، لا يحل إلا بعد ماذا؟ بعد إن الشرطية. لذلك الفعل الماضي حين نقول شرح فلان الدرس، نقول فعل ماضي مبني لا محل له من الإعراب، لأنه لا يقع في محل الرفع مرة وفي محل النصب مرة وفي محل الجزم مرة. لكن حين يأتي بعد إن الشرطية وحدها، نقول إن حضر فلان فهم، فنقول حضر فعل ماض مبني في محل، إيش المحل اللي وقع فيه؟ جزم بس. فعل ماضي مبني في محل جزم، يعني وقع في هذا المحل الذي لا يقع فيه إلا ماذا؟ إلا مجزوم. واضح هذا يا شباب؟ طيب، الآن نأتي إلى الذي له محل من الإعراب. الذي له محل من الإعراب إن كان حين يقع في الرفع له علامة، وحين يقع في محل النصب تختلف هذه العلامة، وحين يقع في محل الجزم تختلف هذه العلامة، فإننا نحكم عليه بأنه معرب. لماذا؟ لأن علامته وافقت محله، علامته وافقت محله. لذلك لو أخذنا الفعل يشرح، سنجد أن عند الرفع يشرح، لاحظ معي الضمة والمحل محل ايش؟ إذن نحكم عليه بأنه ماذا؟ مرفوع.
حين وقع في محل النصب صار ماذا؟ لن يشرح. اختلفت ولا ما اختلفت؟ وصارت متناسبة مع محل النصب، فحكمنا عليه بأنه منصوب. لم يشرح علامة الجزم اللي هو القطع، قطعنا الحركة السكون، فحكمنا عليه بأنه مجزوم. لذلك نحكم على الفعل يشرح الآن بأنه فعل ماذا؟ معرب. لماذا فعل معرب؟ له محل من الإعراب وعلامته تختلف باختلاف محله. واضح الآن؟ طيب، إذا أتيت بهذا الفعل نفسه وأسندته إلى نون النسوة كما سترون بعد قليل وقلت يشرحنا، لاحظوا معي، يشرحنا ولن يشرحنا ولم يشرحنا. له محل من الإعراب؟ نعم، له محل من الإعراب، نعم، لكن هل هو معرب؟ هل اختلفت حركته باختلاف محله من الإعراب؟ لم تختلف، هو الفعل يشرحنا ثابت. لذلك وقع التفريق الآن بين المعرب والمبني بهذا الاعتبار، هل تتغير حركته بتغير محله من الإعراب؟ وهنا نحكم على الأفعال بأنها معربة أو مبنية. بعد هذا نأتي إلى التقسيم الإجمالي. لماذا؟ للأفعال، اللي هي النتيجة الأخيرة بعد فهم فلسفة العلماء في هذا المصطلح. في هذا المصطلح نجد الأفعال كلها، كل الأفعال باعتبار الإعراب والبناء ينقسم الفعل إلى قسمين: إلى مبني وهو الغالب، وإلى معرب. خلاص عرفنا الآن كلمة معرب تعني: واحد، له محل من الإعراب، اثنين، تختلف علامته باختلاف هذا المحل، وبذلك تستطيع أن تحكم عليه بأنه مرفوع أو منصوب أو مجزوم. خلاص انتهينا. هذا معنى معرب. هذا يعني أن الأفعال التي ترد معنا هنا مبني لا يجوز أن تحكم عليها بأنها مرفوعة أو منصوبة أو مجزومة، وإنما تقول هو مبني ثابت على حالة واحدة، إلا أنه إما في محل رفع أو نصب أو جزم، أو مبني لا محل له من الإعراب، هو مبني وليس في محل من هذه المحال الثلاثة. أظن الصورة الآن واضح. طيب، هذا المبني ينقسم إلى قسمين: مبني بناء ماذا؟ بناء لازما لا يفارقه، بمعنى أنك مطلقا تقول مبني. وعندنا القسم الثاني مبني بناء عارضا يعرض فيه البناء. طبعا وأنا هنا أنبه إلى أني أشرح على المذهب المختار وليس على الخلاف، لأن هذه المسألة وقع فيها خلاف. المبني بناء لازما عندنا قسمين: الفعل الماضي مطلقا. إذن الآن فعل ماضي، حين تقول فعل ماضي أتبعها بماذا؟ مبني على مباشرة، ولا يجوز أن يقال في الفعل الماضي مرفوع أو منصوب أو مجزوم. وهذه من المشكلات العظيمة التي نراها عند طلاب الجامعة. يدرس 9 سنوات، 3 في الابتدائي و3 في المتوسط و3 في الثانوي، ثم يأتي في الجامعة ويقول فعل ماضي مرفوع أو منصوب أو مجزوم. يعني كيف تعلمه النحو هذا وهو لم يتعلم يعني مثل هذه الأمور البديهية؟ لذلك لو اقتصر في المراحل الابتدائية والمتوسطة فقط على تعليم مرحلة الكلمات لكان حسنا، ثم بعد ذلك يبدأ في التراكيب لأنها سهلة. عندنا فعل الأمر مبني مطلقا. فعل الأمر مبني مطلقا ولا محل له من ماذا؟ من الإعراب، لأنها لا تتنوع محاله بين محل ماذا؟ محل الرفع ومحل النصب ومحل الجزم، فهو مبني على حالة واحدة وأيضا لا محل له من الإعراب. الفعل الماضي مبني على حالة واحدة، والأعم الغالب فيه أنه لا محل له من الإعراب، لأنه لا يقع إلا بعد أداة ماذا؟ بعد أداة الشرط.
فيكون له محل من الإعراب في هذا الموضع. جميل. طيب، عندنا المبني. طبعا الآن انتهينا من الماضي والأمر، ماذا بقي؟ بقي المضارع. هذا المضارع سنقسمه على المبني بناء عارضا وعلى ماذا؟ وعلى المعرب. ما بقي إلا المضارع. طبعا أنبه هنا إلى أني أبني هذا على الراجح من المذاهب، لأن فعل الأمر وقع فيه خلاف بين العلماء، فهناك من ألحق أساسا بالفعل المضارع وقال هو جزء من الفعل المضارع، ولكن لا نريد أن نخوض في المسائل الخلافية طوارف الآراء. المبني بناء عارضا لا شك أن عندي هنا الفعل المضارع ما بقي إلا هو أساسا، والمعرب هو الفعل المضارع. إذن أفهم من هذا أن الأصل في الفعل المضارع هو ماذا؟ هو الإعراب، ولكنه قد يعرض فيه ماذا؟ قد يعرض فيه البناء. الفعل المضارع متى يعرض فيه البناء؟ الفعل المضارع الذي يعرض فيه البناء أنا أسميه الطلاب ذو النونين، مثل ذو النورين على عثمان رضي الله عنه، ذو النونين. الفعل المضارع يبنى إذا اتصلت به إحدى ماذا؟ إحدى النونين. فإن اتصلت به نون النسوة إذن الفعل المضارع المتصل بماذا؟ بنون النسوة. والوالدات يرضعن. الآن هو مبني، بس له محل من الإعراب ولا ما له محل من الإعراب؟ له محل من الإعراب. الفعل المضارع دائما له محل من الإعراب. فالآن يرضعن هل سبق بناصب أو جازم؟ إذن المحل محل إيش؟ محل رفع. المفروض نقول فعل مضارع مبني في محل رفع. طيب لم يرضعن، فعل مضارع مبني في محل جزم. لن يرضعن فعل مضارع مبني في محل نصب، لكن ما أحكم عليه بأنه مرفوع أو منصوب أو مجزوم لأنه لا يوجد علامة. طيب، هذه النون الأولى. النون الثانية هو أن يتصل بماذا؟ نون التوكيد ما تكفي. أنت إذا قلت نون النسوة هنا تكفي، أما عندما تذكر نون التوكيد لا بد أن تقول نون التوكيد ماذا؟ المباشرة أو المباشرة. المعنى يصح مع الحالتين. المراد بالمباشرة سيتضح بعد قليل إن شاء الله تعالى. إذا اشترطنا هنا، قيدنا نون التوكيد التي ينبني معها الفعل المضارع أن تكون ماذا؟ طيب. شغال. إذن قيد نون التوكيد التي ينبني معها الفعل المضارع اللي اتفقنا على تسميته ذو النونين هو أن تكون ماذا؟ أن تكون مباشرة. وسأشرح لكم في هذا إن شاء الله نقطة من غوامض العلم التي تشكل على كثير من الناس إن شاء الله بعد قليل. طيب، ماذا الآن إذا كان هذه أمور عارضة ولا ما هي عارضة بالفعل المضارع؟ عارض، أمور عارضة. عرضت له نون النسوة أو عرضت له نون التوكيد المباشرة فانبنى معها. فيما عدا ذلك سيكون ماذا؟ سيكون معربان. إذن الذي يعرب هو الفعل المضارع إذا لم تتصل به ماذا؟ نون النسوة. نون التوكيد ما تكفي، أو نون التوكيد المباشرة. نفهم من هذا أنها إذا اتصلت به نون التوكيد غير المباشرة معرب ولا مبني؟ معرب. ممتاز، معرب. طيب، هنا أقف وقفة لأتحدث عن الفعل المضارع. هذه من الأشياء التي أسأل عنها في الجامعة باستمرار. يدرس مراحل التعليم العام تسع سنوات، ثم يأتي في الجامعة وقد أصادفه في أيضا المستوى السابع والثامن، ثم أقول إيش معنى فعل مضارع؟ مضارع. نجد أنها مرت ب 12 سنة لم يخطر على باله أن يسأل عن سبب التسمية، وهذه مشكلة. لماذا سمي مضارع؟ مضارع إيش معنى مضارع؟ ماضي خلاص وقع في الزمن الماضي.
أمر لأنه يعبر عن الأمر الذي هو الطلب. ممتاز، اللي هو صورة من صور الطلب. طيب المضارع، للأسف الشديد أن لا نشرح المصطلحات، مع أن شيخ الإسلام ابن تيمية يعني قال أن كثير ممن أخطأ وضل في العلم إنما أتي من قبل جهله بماذا؟ بالمصطلح، جهله بالمصطلح. لذلك فهم المصطلح مهم جدا، ولا سيما أن فلسفة السلف الإسلامي علماء الإسلام هو أن المصطلحات قريبة ودوال على الجانب الأهم والغامض من هذا المسمى. لذلك المضارع يا إخوان هو المضارع يعني الفعل المشابه. الفعل المضارع الفعل المشابه، لأنه يقال ضارع الشيء بمعنى شابهه. ضارعت الجارية القمر شابهت، ولذلك سمي الضرع ضرعا لأنه شبيه أخيه، لا فرق بينهما. فهذا ضرع وهذا ضرع، يعني شبيه وشبيه. لذلك الفعل المضارع والمشابه. المشابه لماذا؟ أنا لو سألتكم الآن ما الأصل في الأفعال، البناء ولا الإعراب؟ من خلال هذه القسمة البناء. أساسا عندنا الثلثان اللي هو الفعل الماضي وفعل الأمر كلها ماذا؟ ثم انضاف عليها جزء من. إذن فالأصل في الفعل المضارع في الأفعال هو ماذا؟ الفعل المضارع خرج عن شبه إخوته الأفعال وأشبه الأسماء. لذلك الآن حين يسأل العلماء عن العلة يقولون ما علة إعراب الفعل المضارع؟ يقولون مشابهته للأسماء. إذن علة إعرابه أي علة خروجه عن أصله هو مشابهته لماذا؟ للأسماء. هذا هو الجانب الأهم فيه ولا لا؟ سموه الفعل ماذا؟ المضارع، يعني الفعل المشابه للأسماء. الفعل المشابه للأسماء. الآن بقي عندنا السؤال الأخير اللي هو السؤال الفرعي في الصفحة الأولى، وهو إن كان معربا فما علامة ماذا؟ إعرابه. ونضيف إليها نقول وإن كان مبنيا فما علامة ماذا؟ فما علامة بنائه. الآن عرفنا أن الفعل الماضي فعل ماض مبني، وفعل الأمر مبني، والفعل المضارع ذو النونين مبني. طيب مبني على ماذا؟ هو الذي سنشرحه الآن إن شاء الله تعالى. مبني على ماذا؟ ولاحظوا معي أن حين ننتهي من هذا فهذا سينفعنا إن شاء الله تعالى عند دراسة التراكيب في تحرير الإعراب. خلاص الفعل الماضي الآن بكتب لكم 3 أعاريب، 3 سطور تعرف إعراب الفعل الماضي مطلقا. الذي عليك هو أن تختار الخيار الصحيح من هذه الأعاريب ماذا؟ 3 لا غير. الأمر 4 أعاريب في 4 سطور، تختار الإعراب الذي تريد الأنسب لا غير. ثم أتحدث بعد ذلك عن علامة إعراب الفعل المضارع. لذلك سأبدأ الآن مباشرة في الأفعال المبنية 3، وهو الفعل الماضي وفعل الأمر والفعل المضارع ذو النونين. والفعل المضارع ذو النونين، ومرادنا بهذا المصطلح أي الذي اتصلت به نون النسوة أو اتصلت به نون التوكيد ماذا؟ المباشرة. حين تتحقق من أن الفعل فعل ماضي فسيكون فعل ماضي مبني على مبني على. الآن فعل ماضي مبني على هذه ثابتة مطلقا، ثم مبني على 3، إما أن يكون مبني على السكون، أو أن يكون مبني على الضم، أو أن يكون مبني على ماذا؟ مبني على الفتح لا غير. هذا هو الفعل الماضي. فعل ماضي مبني على السكون أو الضم أو الفتح. يبنى الفعل الماضي أساسا الذي لديه قدرة، وهذه سهلة، على تطعم الحركات والسكون، لا يحتاج أساسا إلى أن يحفظ هذا الكلام. لذلك حين نأخذ الفعل ذهب هنا أو شرح اللي هو مبني على الفتح، فلاحظ معي أن ذهب الأصل فيه أن يظل مبني على الفتح، فإذا أتيت بالتاء وأسندتها إلى نفسك فإن النتيجة ستصبح
المفترض الأصل أن تكون ذهبت، ذهبت، إلا أن توالي 4 متحركات في العربية يثقل على ماذا؟ يثقل على اللسان، فأسكن الثالث ليكون بمنزلة الراحة. انك تاخذ راح، ذهب فتغلق المقطع، ذهبت. لذلك نقول إذا اتصلت به التاء فإنه يبنى على ماذا؟ يبنى على السكون. الأصل فيه أنه مبني على ماذا؟ على الفتح، لكن هنا قلنا مبني على السكون أساسا لعلة ماذا؟ لعلة صوتية، لعلة صوتية، توالي 4 متحركات. لذلك حين تقول ذهبت أو ذهبت أو ذهبتي ستصبح ذهبت، ذهبت، ذهبتي، إلا أن توالي المتحركات 4 جعلتنا نسكن ما قبل التاء، فأصبحنا إذا اتصل بالتاء نقول مبني على ماذا؟ على السكون، فعل ماضي مبني على السكون. مثلها تماما ذهب إذا اتصلت بنون النسوة، كان الأصل أن يقال النسوة ذهبنا، النسوة ذهبنا، لكن تتالت 4 متحركات فأسكنوا المتحرك الثالث فأصبحت ماذا؟ ذهبنا. عندنا ذهب حين تتصل بنا الدالة على الفاعلين، وهذه مهمة أذكر لكم لما بعد قليل. المفترض أن تكون ذهبنا، لكن حين تتالت 4 متحركات أسكن الثالث، إذن هو الآن يقال فيه مبني على ماذا؟ مبني على السكون. إن أردت أن تعرف ذلك عن طريق معرفة اللواصق، ربط القاعدة باللواصق، فتقول إنه يبنى على السكون إذا اتصلت به التاء المتحركة لتاء الفاعل أو نون النسوة أو ناء الدالة على الفاعلين، فهذا حسن. وإن أردت أن تتطعم الكلمة بلسانك ذهبنا، فتنظر آخر حرف من حروف الفعل اللي هو الباء ستجده ماذا؟ ساكنا في هذه الحالات الثلاث، فتقول مبني على ماذا؟ مبني على السكون. بالنسبة إلى الضم، فإذا أتى الفعل المبني على الفتح أصلا واتصلت به واو الجماعة كانت النتيجة ذهبوا. ولاحظوا قبح الكلمة في ذهبوا. فالعرب لغتهم لغة تعشق الجمال وتضحي بكل شيء من أجله، لأنها لغة فيها طراوة وعليها حلاوة، مثل ما قال كبير قريش حين سمع القرآن من الرسول صلى الله عليه وسلم. لذلك استبدلوا بالفتحة ماذا؟ ضمة حتى تكون مناسبة لماذا؟ مناسبة للواو، فقالوا الفعل الماضي إذا اتصلت به واو الجماعة فإنه يبنى على ماذا؟ فإنه يبنى على الضم. فيما عدا ذلك يصبح مبني على ماذا؟ مبني على الفتح، سواء أتى لوحده هكذا أو أتت معه التاء الساكنة. ولاحظوا معي أن هذا يدل على دقة هذه العلة، أنهم قالوا أن إسكان هنا لتتالي 4 متحركات، أنها حين جاءت التاء نفسها لأنها ساكنة أبقوه ماذا؟ أبقوه متحركا بالفتح، لأنها لم تتوالى 4 متحركات. بقي فقط أن ألفت نظركم إلى أن الناء قد يعبر بها عن الفاعل وقد يعبر بها عن المفعول. لذلك حين نقول أكرمنا أبونا وأكرمنا أبانا، ففي أكرمنا الناء تعبر عن المكرم ولا المكرم؟ في أكرمنا أبونا المكرم، إذن الناء هنا مفعول به. طيب أكرمنا أبانا عبرت عن الفاعل، لذلك لاحظوا معي أنها حين كانت تعبر عن الفاعل قلت أكرمنا، لكن هناك حين عبرت عن المفعول قلنا أكرمنا. واحتمل هنا تتالي 4 متحركات من أجل التفريق بين الفاعل وماذا؟ والمفعول. بل إن هذا من نظام العربية العجيب
أن حين تحمل توالي 4 متحركات كان مع المفعول، وهذا فيه تأكيد على أن منزلة المفعول هي ماذا؟ هي التأخير، فكأنه لم يتصل به، فهذا بالنسبة إلى إعراب الفعل الماضي. انتهينا. طيب، هل بقي هنا شيء يمكن أن يقال؟ الفعل الماضي يقال فيه لا محل له من الإعراب إلا أن أتى بعد أداة ماذا؟ إن أتى بعد أداة الشرط في فعله أو في جوابه فيقال ماذا؟ فيقال في محل جزم. لذلك إذا قلت إن ذاكر فلان نجح، ذاكر ونجح فعل ماضي مبني على الفتح، الأول اللي هو ذاكر سيصبح ماذا؟ في محل جزم فعل، ونجح فعل ماضي مبني في محل جزم جواب الشرط، لأنه وقع في محل من المحال الإعرابية التي يقع فيها الفعل المضارع الذي هو الفعل، لأن الأصل أن تقول إن يذاكر فلان ينجح. فلاحظ معي أن الفعل الماضي وقع في هذا المحل فأصبح له محل من الإعراب، وفيما عدا ذلك لا محل له من الإعراب على هذا التفصيل الذي ترون. ننتقل الآن إلى فعل الأمر. سنغير قليلا. في محل جزم. في محل جزم ماذا؟ في محل جزم فعل الشرط. هو وقع في محل يذاكر ولا ما وقع؟ في المحل، المكان يعني. الآن صارت الخيارات 3 في إعراب الفعل الماضي. الخيارات عندما نتحدث عن فعل الأمر سنقول فعل أمر مبني على، ثم الخيارات بدل 3 ستصبح كم؟ 4. فعل ماضي مبني على حذف ماذا؟ على حذف النون. متى يكون فعل أمر مبني على حذف النون؟ إذا أمرت به المثنى اتصل بألف الاثنين، أو اتصل بواو الجماعة، أو اتصل بياء المخاطبة، خلص. لذلك فعل افهم تقول افهما أصله افهمان، من لأنه بني على حذف ماذا؟ على حذف النون. افهمان. وافهموا أصله افهمون، ثم بني على حذف النون. وافهمي أصله افهمين، ثم بني على حذف النون. لذلك نقول يقال مبني على حذف النون إذا اتصلت به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء ماذا؟ المخاطبة، بغض النظر عن كونه صحيح الآخر أو معتل الآخر. لذلك من المشي لو أمرت الاثنين ستقول ماذا؟ امشيا. ما إعرابه؟ فعل أمر مبني على حذف النون. امشوا وماذا؟ وامشي. لذلك هو في هذه الحالة وهذه الحالة مبني على حذف النون بغض النظر عن كونه صحيح الآخر أو معتل الآخر، إذا اتصلت به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة، فهذا ما يقال في إعرابه. لذلك في قول الله تعالى كلي واشربي وقري عينا وهزي إليك بجذع النخل، هذه كلها ماذا؟ فعل أمر مبني على حذف النون. اذهبا إلى فرعون، اذهبا على حذف النون. قولا له قولا لينا. آمنوا بالله، أنفقوا، رابطوا، واصبروا وصابروا. كل هذه الأفعال أفعال أمر مبنية على ماذا؟ على حذف النون. الأمر الثاني نقول فعل أمر مبني على الفتح. متى يبنى على الفتح؟ لاحظوا معي، يبنى فعل الأمر على الفتح إذا اتصلت به نون ماذا؟ إذا اتصلت به نون التوكيد ليش؟ المباشرة. طيب، المباشرة إذا اتصلت به نون التوكيد المباشرة، سواء كان صحيح الآخر أو معتل الآخر. لذلك حين نقول افهم
وأكدتها ستصبح ماذا؟ افهمن أو افهمن أو افهمن. ومن المشي امشين أو امشين سيصبح مبني على ماذا؟ سيصبح مبني على الفتح الاتصالي بنون التوكيد المباشرة. طيب الآن وصلت اللحظة المناسبة لشرح معنى نون التوكيد غير ماذا؟ غير المباشرة. لاحظوا معي الفعل افهما. وين آخر حرف من أحرف الفعل؟ الميم. ثم اتصلت به ألف ليش؟ الاثنين. قلنا إذا اتصلت به ألف الاثنين ما إعرابه؟ مبني على حذف. خلاص اتصلت به ألف الاثنين. طيب ماذا لو أكد؟ فقلت في افهما أكدت وقلت افهماني. هل يتغير في الحكم شيء؟ ما الذي اتصل بالفعل؟ افهم. اتصلت به ماذا؟ لا لم تتصل به هنا، لم تتصل به نون التوكيد، اتصلت به ألف الاثنين. ونحن قلنا إذا اتصلت به ألف الاثنين يقال في إعرابه مبني على ماذا؟ مبني على حذف النون. هل هذه النون مباشرة؟ ليست مباشرة فلا أثر لها، فلا أثر لها. هذا هو المراد بنون توكيد مباشرة ونون توكيد غير مباشرة. هل حال بينهما حائل أو لم يحل حائل؟ طيب خلونا نؤكد افهموا بنون التوكيد المباشرة. يلا الحقيقة أن هذا هو الأصل الذي قلتموه الآن، هو الأصل افهمون، إلا أنها ثقيلة فأتوا على هذه الواو قالوا ما له داعي الواو هذه تحذف، لأن قبلها ما يدل عليها وهو ماذا؟ وهو الضمة. فيصبح ماذا؟ يصبح المؤكد بعد توكيده بنون التوكيد يصبح ماذا؟ افهمون اللي هي أصلها افهمون. طيب ما الفرق بين افهمون وبين افهمن وهذه النون مباشرة وهذه النون غير مباشرة؟ هو أن النون التوكيد المباشرة ينفتح ما قبلها، فلما أمن اللبس هنا لوجود الضمة قالوا هذه الضمة دليل على وجود ماذا؟ على وجود الواو، دليل على وجود الواو. وهذه مسألة غامضة ستتكرر معنا بعد قليل في الفعل المضارع ونزيدها شرحا وتفصيلا إن شاء الله. طيب افهمي، خلونا نأكدها بنون التوكيد. المفروض على الأصل أن أقول افهمين يا هند. قالوا ولا داعي لهذا الثقل، لأن الميم هنا مفتوحة ولا مكسورة؟ مكسورة. هل ستلتبس بالمباشرة؟ لن تلتبس. فقالوا نحذف الياء ونقول يصبح الفعل أخف. فإذا أردت أن تؤكد افهمي قلت افهمنا. هذه الكسرة دليل على وجود ماذا؟ إذن النون مباشرة ولا غير مباشرة؟ النون غير مباشرة لأن هناك حائل. طيب لماذا أبقوا الألف هنا وحذفوا الواو هنا والياء هنا؟ لماذا حذفوا الألف؟ لماذا لم يحذفوا الألف؟ لأنهم لو حذفوا الألف لالتبست بماذا؟ بنون التوكيد المباشرة ستصبح كلها ماذا؟ افهمنا، ستصبح كلها افهمنا. فأبقوا الألف هنا افهماني حتى يحصل التفريق بين نون التوكيد المباشرة ونون التوكيد غير المباشرة. إذا نون التوكيد المباشرة هي نون توكيد ما قبلها يجب أن يكون ماذا؟ مفتوحا. لذلك في القرآن الكريم فإما ترين تريي ما قبل نون التوكيد مكسورة، هل هي مباشرة ولا غير مباشرة؟ تفهم من الكسرة أن هناك حرف محذوف وهو ماذا؟ يعني المخاطبة هو اسم. طيب لترون الجحيم، تفهم مباشرة أن النون هنا مباشرة ولا غير مباشرة؟ غير مباشرة، وأن هذه الضمة دليل على ماذا؟ دليل على واو. طيب تالله لأكيدن مباشرة، ما في شيء محذوف، مباشرة والفعل معها ماذا؟ مبني، والفعل معها مبني. خلاص يا إخوان، خلاص.
طيب إذا قلنا مبني على حذف النون بهذا الشكل، مبني على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد المباشرة سواء كان ماذا؟ صحيح أو معتل. ثم بعد ذلك نقول مبني على ماذا؟ مبني على حذف حرف العلة إذا كان ماذا؟ إذا كان معتل الآخر، بشرط أنها لم تتصل به ألف الاثنين ولا واو الجماعة ولا يا المخاطبة، لأنها لو اتصلت به هذه لكان مبنيا على حذف النون، وأن لا تتصل به نون التوكيد مباشرة، لأنها إذا اتصلت به نون التوكيد مباشرة سيكون مبني. لكن إذا جاء معتل الآخر دون وقوعه في هذه الحالات فيصبح الفعل من دعا ادعو، أصلها ادعو ثم حذفنا الواو أو قصرناها فأصبحت ماذا؟ ضمة. وفي امشي ستصبح امشي. لذلك نحن بالفطرة نحذف حرف العلة، لذلك ما أحد منكم يقول الخوية امشي ولا يأتي بهذه الكسرة ولا يشامها، وإنما يقول امشي امشي، ادع عليه ادع عليه، ارم باللي في يدك ارم. فأنتم تحذفون حرف العلة أساسا هكذا بالسليق. لذلك اسع، أصلها اسعى. لذلك في حال الوصل، في حال الوقف تقف عليها ماذا؟ تقف عليها ساكنة فتقول اسع. فإذا وصلت قلت ماذا؟ اسعى بين الصفا والمروة بفتح فقط، اسعى بين الصفا والمروة وارمي الجمار وادعو الله. أصبح مبني على حذف حرف العلة. لماذا؟ معتل الآخر ولم يتصل به لاصق من اللواصق التي تجعل حركة البناء أو علامة البناء، معذرة علامة البناء مختلفة. قلنا إن اتصلت به ألف الاثنين واو الجماعة يا المخاطبة مبني على حذف النون، نون التوكيد المباشرة مبني على الفتح، معتل صحيح ما يفرق. إذا جاء معتل الآخر ولم يتصل بواحد من هذه الأربعة مبني على حذف حرف العلة. بعد ذلك الأخير مبني على ماذا؟ مبني على السكون إذا كان ماذا؟ صحيح الآخر ماذا؟ ولم يتصل بواحدة من هذه الأربع، لا بألف الاثنين ولا واو الجماعة ولا ياء المخاطبة. من فهم تقول افهم واشرب وادعو إلى آخره من الأمور التي تذكر هنا ويسأل عنها باستمرار، وهو هل يكون فعل الأمر على حرف واحد؟ يمكن أن يكون فعل الأمر على حرف واحد في 10 كلمات من العربية، وهو حين يكون الفعل الماضي معتل الأول ومعتل الآخر، مثل وعى أوله واو وآخره ألف. لذلك إذا أردت أن تأمر من وعى ستقول عي بعين مكسورة، فهو فعل أمر مبني على حذف حرف العلة. ومن وشى شيء إلى آخره في 10 أفعال بعضهم نظمها في منظومة. فهذا هو حديث فعل ماذا؟ هو حديث فعل الأمر. وبهذا نقول طبعا فعل الأمر مطلقا لا محل له من ماذا؟ من الإعراب. وهذا على المذهب البصري، أنا أشرح على المذهب البصري ومن اختاره من المتأخرين. ماذا يقول أهل الكوفة في إعراب فعل الأمر؟ هم يرون أنه مجزوم مطلقا، يعني معرب ولا مبني؟ يجعلونه معرب أهل الكوفة، فيقولون فعل الأمر مجزوم مطلقا. وعندهم في هذا فلسفة غريبة، كيف مجزوم ولم يسبق بأداة جزم؟ قالوا أساسا أنت إذا قلت قم أصلها لتقم في أصلها فعل مضارع مسبوق بلام الأمر، والفعل المضارع المسبوق بلام الأمر مجزوم، إذن الفعل الذي أدى معناه مجزوم. فهم يعربون فعل الأمر مطلقا فعل أمر ماذا؟ مجزوم. الحقيقة يعني رأيهم بهذه المسألة
مرجوح غير مقبول نقف لرفع الأذان. كلمة أخيرة قبل أن ينصرف الإخوان من أئمة المساجد الأخرى، كلمة سريعة حتى ننتهي من الفعل المبني، وأؤجل الحديث عن المعرب إلى بداية الدرس القادم قبل الأسماء إن شاء الله. بقي عندنا الفعل المضارع المبني، واصطلحنا على تسميته ذو النونين. المراد بالنونين نون النسوة ونون التوكيد المباشرة. طبعا الفعل المضارع لا بد أن يكون له محل من ماذا؟ من الإعراب. لذلك الفعل المضارع المبني سنقول فعل مضارع مبني، ثم سيكون عندنا خيارين: مبني على السكون لاتصاله بنون ماذا؟ بنون النسوة. نون النسوة دائما ما قبلها ماذا؟ قبلها ساكن. واربطوا في أذهانكم بين النسوة وبين السكون لاشتراكهما في ماذا؟ لاشتراكهما في السين من ناحية النسوة والسكون. ولأن النسوة في الأصل أن المرأة ماذا؟ ساكنة ورزينة. أنا ما أتحدث عن الخارجات على الأصل، أتحدث عن النساء اللاتي تحدث عنهن ماذا؟ تحدث عنهن الأعشاء في بيت قاتله الله، قاتله الله. ما حسدت أحد، المتنبي في شعره كله ما حسدته على شيء، ما حسدت أحد على بيت مثل حسدي للأعشاء. في قوله في وصف امرأة قال: كأن مشيتها من بيت جارتها. كانت مسيرة عند جارتها ورجعت، وهو يصف مشيتها وهي خارجة من عند جارتها، فيقول: كأن مشيتها من بيت جارتها مر السحابة لا ريث ولا عجل. سحابة، شوفوا هذا التشريف والتكريم. كأن مشيتها من بيت جارتها مر السحابة لا ريث ولا عجل. فالنسوة مرتبطات بماذا؟ بالسكون والحشمة، بالسكون والحشمة. وبعدين يقال مبني على ماذا؟ مبني على الفتح لاتصاله بماذا؟ خطأ، بنون التوكيد خطأ. لاتصاله بنون التوكيد المباشرة. ثم بعد ذلك ترجع هنا نقول ماذا؟ مبني سيصبح كم عندنا خيار؟ في محل رفع، أو في محل نصب، أو في محل. كيف تعرف المحال الثلاثة؟ إن سبق بناصب فالمحل محل جزم نصب، وإن سبق بجازم فالمحل محل جزم، وإن لم يسبق فالمحل محل ماذا؟ لذلك تالله أكيدن الآن فعل ماضي مبني على الفتح لاتصاله بنون التوكيد في محل رفع. ممتاز، في محل رفع. طيب، إما تخافن، النون مباشرة ولا ما هي مباشرة؟ مباشرة. كيف عرفت أنها مباشرة؟ الفاء مفتوحة. إما تخافن من قوم خيانة. إن ما تخافن، إن أداة جزم ولا ما هي أداة جزم؟ أداة جزم. إذن تخافن هذا فعل مضارع مبني على الفتح لاتصاله بنون التوكيد. أيوة، في محل ممتاز، في محل جازم. وبهذا نكون قد أنهينا الحديث عن الأفعال المبنية، وبقي عندنا الحديث عن الأفعال المعربة. يكون هذا بإذن الله تعالى إن أحيانا الله وإياكم في المجلس العاشر قبل أن نتحدث عن الأسماء. نحن على وشك الانتهاء من المرحلة الأهم، وهي مرحلة معرفة الكلمات. بقي عندنا الاسم نثير حوله مجموعة من الأسئلة. بعد ذلك بإذن الله تعالى لن يكون عندنا هناك ما يحفظ، وإنما عندنا فقط فهم وتحليل للتراكيب وتحديد الوظائف لا غير. نكتفي بهذا القدر. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد.